السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غسالة توشيبا الفو أوتوماتيك، وما لا تعرفه عنها من عيوب ومميزات. غسالة توشيبا من أكثر الغسالات انتشارا، فما هي أهم المميزات؟ مميزات غسالة توشيبا: 1. من أبرز مميزات غسالة توشيبا هي أن بعض موديلات توشيبا تحتوي على خاصية موتور انفرتر تمنع اهتزاز الغسالة أثناء تشغيلها وتقلل من صوتها والضوضاء التي تصدرها. 2. غسالة توشيبا مصنوعة من مادة الستانلس ستيل المضادة للصدأ. 3. تتميز بالسعة الكبيرة جدا على عكس مثيلاتها من الغسالات الأوتوماتيك. 4. من مميزات غسالة توشيبا أنها ليس لها مسحوق معين وتستطيع استخدام كافة المساحيق، مما توفر عليك الكثير من الأموال. 5. من مميزاتها أيضا لا تستغرق الكثير من الوقت في الغسيل، حيث أنها تستطيع أن تغسل كميات كبيرة من الغسيل في خلال ساعة فقط أو أقل. 6. فصل أوتوماتيكي للكهرباء من الغسالة بعد انتهائها من الغسيل ب15 ثانية، مما يجعلها موفرة للكهرباء. 7. من مميزات غسالة توشيبا أن بعض موديلاتها تمتلك تقنية منع التشابك، مما يجعل الملابس نظيفة وليست متشابكة. 8. بها جميع خواص الأمان الخاصة بالأطفال، مثل جهاز إنذار عند فتح الباب. وكما تعودنا، كل منتج وله عيوب، وهذه عيوب غسالة توشيبا من خلال آراء المستخدمين السابقين. عيوب غسالة توشيبا: 1. تحتاج إلى كميات كبيرة من الماء. 2. بعض غسالاتها صوتها عالي بعض الشيء. 3. من عيوبها أيضا حجمها الكبير. 4. بعضا من غسالات توشيبا لا يوجد بها مجفف. 5. لا تستطيع تسخين المياه تلقائيا، عليك إيصالها بالسخان حتى تغسل بمياه ساخنة. أتمنى أكون أفدتكم ولو بشيء بسيط. لو عجبكم الفيديو ما ننساش لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وفي الختام، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، وأذكركم ونفسي بذكر الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.